بسم الله الرحمن الرحيم. أسعد الله مساء صباحكم ومساءكم بكل خير من سوق الجملة للخضر والفواكه أو سوق الأمن والأمان من سوق بلدية مزيرعة ولاية بسكرة. نحييكم أينما كنتم، أينما وجدتم. نحيي التجار وقاصدي السوق من فلاحين وتجار وقاصدي سوق بلدية مزيرعة ومتابعي الصفحة. السلام عليكم ورحمة الله. جيناكم في بث مباشر من سوق بلدية مزيرعة. اليوم يا خاوتي السوق راه قوة، سوق قوة، خيرة ربي، سلعة تاجر، خير ربي، سلعة وتاجر وسومة، كل شيء متوفر وخيرة ربي. بارطاجوا لنا ال live خاوتنا، نورو لكم الاسوام ونورو لكم واش كاين. كل شيء خيرة ربي، كل شيء خير ربي. والله السلعة اللي راهي تدخل ما شاء الله سلعة كبيرة وشاري كبير اللي راه كاين، شاري كبير. ونزيد نعاودوا نجدوا خاوتنا، صحة عيدكم، صحة عيد الأمة الإسلامية كل، صحة عيد الناس الكل، صحة عيد الفلاحين والتجار ومتابعي الصفحة، صحة عيد الأمة الإسلامية جمعاء، وصحة عيد الجزائريين الكل. السلام عليكم. دروك نشوفوا لكم طوماطيش خويا العزيز، ونشوفوا لكم السلعة كل، راهو الخير كل كاين، خير كبير. ونزيدوا نعاودوا نجدوا، راهو الفقوس ولا الفقوس الاصفر ولا الديارام. الناس اللي تبغي تشارجي هذا الصوالح الفقوس الاصفر والديارام راهو متوفر وبقوة في سوق بلديه مزيرعه. صح عيدكم راهو خويا، صح عيدكم. اعطينا كلمة لمتابعي الصفحة خويا. يا خويا تبارك الله، يعني سوق المطلب ربي يبارك، ربي يبارك فيك اخويا العزيز. يعني ما عندنا ما نقول. بارك الله فيك اخويا. من حيث النظام، من حيث الكاس لاباس، من حيث الامور كاملة. ربي يعطيك، ربي هذه زيادة فينا خويا وزيادة فيكم ان شاء الله خويا. ربي يحفظكم اخويا العزيز. نشكروه للمشرفين على السوق هذوك ونشكروه. ربي يبارك فيك اخويا، بارك الله فيك اخويا. صحيتوا، مرحبا بكم السوق سوقكم اخويا. بارك الله فيكم اخويا، ربي يبارك فيك، ربي يحفظكم اخويا، مرحبا بكم السوق سوقكم. صحيتوا، بارطاجوا لنا ال live خاوتنا باه نبداو نعطوكم السوام، نبداو نعطوكم les prix. السلام عليكم خويا العزيز، واش راك؟ ان شاء الله عطاو الفقوس 13، الفقوس الاصفر عطاو 13. شحال راه خارج اليوم العزيز؟ الله يستر حتى ل 17، حاجة fort. الفقوس الاصفر حاجة شابه وصلت حتى ل 17. ربي يجيب السوق خويا العزيز. السلام عليكم خاوتي، واش راكم؟ ديارام شحال عطاوكم؟ 13 ديارام عطاو 13. ربي يجيب السوق. يا حبيبي لاباس بخير حبيبي، صح حياتك اخويا، واش راكم؟ لاباس بخير؟ والله لاباس. صح اسمح لي، واش راكم لاباس؟ عيتم خير. والله الحمد لله، صح عيدكم اخويا، واش راكم لاباس؟ ومنا واش عطاوكم؟ عطونا 8 ونص، 9 ونص. الهيره عطاو 9 ونص، وال deuxième؟ ال deuxième تاع الديارام عطونا 8 ونص. ال deuxième تاع الديارام 8 ونص. الله يبارك وربي يبارك في مولاها وفيكم ان شاء الله خواتي العزاز، ومرحبا بكم. السلام عليكم، واش سمعتوا منا؟ 9000 الهيره. واش يبالك انت راك بالله شوف. هيره. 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 تفضل. الهيره الهيره الهيره. ربي يجيب السوق. الهيره شحال وصلت اليوم؟ والله يا خويا عطوني 9000. 9000 اللي خرج مثلا الناس اللي باعوا ما 12. حق 10. 10 11 10 11. ربي يعين ان شاء الله، ربي يجيب السوق. بارطاجوا لنا ال live خاوتنا. السلام عليكم خويا، واش راك؟ شحال سمعت منها؟ عطونا 7 ونص. 7 ونص، 7 ونص. غير هذا؟ هذا صدوق. صدوق، يا صدوق هو باين فيه صدوق. ربي يجيب السوق ان شاء الله خويا. والحلو شحال؟ 9 ونص، 9 تباع ب 9، الحلو تباع ب 9000. ربي يعين خويا، ربي يجيب السوق ان شاء الله، ربي يبارك فيك. السلام عليكم، واش راكم؟ صحة عيدكم لاباس. واش سمعتوا في الخير هذا؟ ديارام ولا هيرة؟ مربوح. مربوح ديارام ومربوح 10 ومازال على كل حال. وال deuxième شحال عطاو؟ 6000. deuxième 6000. ربي يجيب السوق ان شاء الله خويا. وهذه منا شحال عطاو؟ ننزل 12 ونص. تباعت 12 ونص. carrière تباعت 12 ونص. ربي يعين. السلام عليكم. واش سمعتوا الفقوس الاصفر؟ 13 ونص عطاو 13 ونص. سلعه خير ربي، سلعه ربي يبارك. 13 ونص. ربي يعين خويا العزيز، بارك الله فيك. بارطاجوا لنا ال live خاوتنا، بارك الله فيكم. السلام عليكم خويا، واش راك؟ ان شاء الله عطاك السلعة لوزي. 13 سلعه لوزي، سلعه ربي يبارك، تستاهل، تستاهل ما اكثر، والله تستاهل ما اكثر. ربي يبارك، ربي يجيب السوق اهل العزيز. السلام عليكم. الشمس يا صحة عيدك، القايلة واش دير؟ شحال عطاوك؟ 8، 8000. فيه بو 3 وبو 4 وبو 5، مخلط خلط. عفوا، السلعة بزايدة سيدي. لا السلام، شحال عطاو منا؟ 8 ونص. عطاو 8 ونص. شوف واش من qualité هذه؟ الهيرة، الهيرة 8 ونص. الهيرة من 8 حتى ل 12 هكذا. دوكا تكون 9، من 9 وهبط. من 9 وهبط. سالي بكل، ربي يعين اخويا، ربي يجيب السوق ان شاء الله. السلام عليكم، واش عطاكم في الخير هذا؟ عطاونا 13 وعطاو 14 ونص. 13، 13، 14، 14 ونص عطاو في الدياران، 14 ونص وعطاو 13. ربي يعين خاوتي، ربي يجيب السوق ان شاء الله وربي يسهل. ومنا deuxième 5000. شو السلعه، ربي يبارك، والله سلعه حمراء، ربي يبارك، والله غير خيرات ربي ما شاء الله. شو السلعه، ربي يبارك، ربي يبارك فيك، ربي يحفظك اخويا ومرحبا بكم. السوق سوقكم اخويا العزيز، ربي يحفظكم ان شاء الله. صحيتو، ربي يجيب السوق. السلام عليكم، واش راكم؟ شحال سمعتوا منا؟ 14 غير 200. سلعه ديارة عطاو 14 غير 200. ربي يجيب السوق ان شاء الله. منا شحال عطاو حبيبي؟ شحال عطاو منا؟ منا عطاو 12. 12. ال deuxième 7. وال deuxième 7 ونص. ال deuxième هاد تحت 7 ونص. الله يبارك، ربي يجيب السوق. السلعة، شو السلعة؟ سلعة، ربي يبارك، ربي يبارك فيك اخوي العزيز، صحيت. السلام عليكم، ال deuxième واش سمعتوا؟ 3000، 3000. ربي يجيب السوق اخوي العزيز. السلام عليكم، واش عطاو في الدنجال؟ Violet، دنجال violet 4000، 4000. هذا الصغير اسمه، ماشي ال deuxième تاعو ولا ال premier تاعو، هذا هو violet، عطاو 4000. شو الله يبارك، السلعة كل انواع كل تلقاها هنا. ربي يبارك فيك اخويا، ربي يجيب السوق. السلام عليكم، واش سمعتوا منا؟ 12 ونص. ديرام شمام، الشمام. ربي يجيب السوق ان شاء الله اخويا، ربي يعين. السلام عليكم. ها؟ شحال عطاو طوماطيش؟ الله يربح. شحال عطاو؟ عطاو 10 ونص en vrac حياة، عطاو 10 ونص. السلعة، ربي يجيب السوق. السلام عليكم، واش سمعتوا منا؟ عطاو 8 en vrac حياة، عطاو 8000. شحال راهي واصلة اليوم عماد؟ 10، 10 en vrac. وال deux couches واصلة 12 لما 12، deux couches 12. Deuxième واش سمعت منا حبيبي؟ عطاونا 5000. 5000. وال deux couches هذه؟ عطاونا 9000. 9000. Deux couches 9، شنو كان؟ حياة 9000. وين الصباح عطاونا 11. النهار وصل حتى 13. 13 في النهار. راكم تسمعوا من عند الفلاح، وصلت حتى ال deux couches السلعة الشابة 13. النهار دوك راهي 12، حتى 9 ونص، 9000، حتى 10. حتى ل 10000. الله يبارك، ربي يجيب السوق اخويا العزيز، ربي يعين ان شاء الله. ها الطوماطيش، طوماطيش راهي بقوه، راهي متكاثره. التاجر اللي راح حول سوق بلديه مزيرة راهي السلعه، راهي خيرات ربي. السلام عليكم العزيز، واش عطاوك؟ هذا وين دخل يا فتاح يا رزاق. ربي يجيب السوق لاخويا العزيز ان شاء الله. ومنا واش سمعتوا؟ 8000، عطاو 8 en vrac حياة مالت مالت. ربي يعين اخويا العزيز، صحيت. واش عطاو في الخير هذا؟ 10000. فقوس المفتوح عطاو 10000. ربي يعين اخويا العزيز، ربي يسهل ويجيب السوق. واش سمعتوا منا؟ 7 ونص، 7 ونص. طوفان هذه؟ 7 ونص، عطاو 8 في هذه. سيسيليا. كاين حتى 9000. كاين حتى 9000. عمي عمار، ربي يحفظك، ربي يبارك فيك، يجيب السوق ان شاء الله. اسمح لي دقيقه. 10 ونص en vrac. ربي يعين اخويا، ربي يجيب السوق. 10 ونص.